في هذاك اليوم أنا قررت إني أهرب من البيت وما أرجع له أبدا لو إيش يصير. والمشكلة إنه كان عمري بهذاك الوقت 3 سنوات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم مستر ماس، ومقطع اليوم مميز جدا بالنسبة لي لأني حابب أعرفكم على شخصية عزيزة جدا على قلبي. جدتي، جدتي الله يحفظها، تستاهل أعمل عنها مقطع أنيميشن كامل لأنها بصراحة أمي الثانية. وهذا الفيديو إهداء بسيط جدا جدا لها. أوكي، أنت الآن تسأل تقول طيب يا أخي وش علاقة جدتك بهروبك من البيت؟ لها علاقة بصراحة، وعلاقة جدا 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 مهمة. بس استنى شوية وراح أشرح لك إيش اللي صار. بس عشان تفهم الموضوع لازم نرجع لبداية القصة، وبداية القصة هي من ولادتي. طبعا أنا من مواليد 7 شهور، يعني مو مكتمل النمو. فزي ما انتم عارفين الطفل بيجلس في رحم أمه 9 شهور، أنا جلست 7 شهور بس. فلما قالوا إنه أمي لازم تولدني الآن وأنا لسه ما كملت 9 شهور، الكل خاف ان تكون فيني اي مشكلة خلقية، مثلا تصير معي 3 عيون او يصير فيني مرض ما اعرف خطير، ممكن حتى اموت ما تدري. في يوم الاربعاء، يوم 4 من شهر 4، عارف انه مميز، وفي اقوال كثيرة تقول اني ولدت في الساعة 4 و44 دقيقة و44 ثانية، بس مع الاسف كنت بزر وقتها وما قدرت اتأكد. المهم نكمل. كان أبوي وجدتي منتظرين برا غرفة الولادة، منتظرين أني أخرج لهذا العالم الجميل اللطيف. فخرج مجموعة من الأطباء يركضون بسرعة كبيرة بطفل صغير مرة للعناية المركزة أو شيء ثاني، والله ما كنت أدري بصراحة لأني كنت برضو بزر وما سألتهم، فما أدري إيش اللي كان يصير وقتها أساسا. المهم أبوي لما شاف الوضع خاف وجلس مصدوم، فجدتي قالت له روح الحقه وشوف وش وضعه. فلما شافني كنت ضعيف جدا وهزيل، كنت اكسر الخاطر بصراحة على حسب اقوالهم. برضو انا ما تاكدت من، ما خلاص والله اديت اوكي ما تاكدت من اي شيء وقتها، بس اللي كانوا يقولون انه انا كنت مرة تعبان. تمام، هذا هو الزبدة يعني. المهم اضطريت اني اجلس في المستشفى شهور طويلة جدا تحت اهتمام الطاقم الطبي. براذرز شكرا لكم، انقذتم حياتي، انتم مرة كفو. كنت مرة مثير للشفقة لما كنت صغير، مرة ضعيف، مرة هزيل، فاهتمت فيني جدتي بشكل مرة كبير. ونسيت أقول لكم أنا أكبر أخواني، لأن الأخ الثاني اللي شرفنا بعدي هو موزة، أوكي، واللي بعده كان فلفل. وهذا ترى أجين أكرر، الخصلة قصة خيالية، أنا أتكلم الآن بالواقع، هذه ترو ستوري. أوكي ركزوا معي. تمام، نرجع لجدتي. جدتي الله يحفظها كانت هي المربية لي في فترة الطفولة، لأن أمي الله يحفظها كانت مشغولة جدا بالدراسة بهذاك الوقت، وأبوي في الدوام مشغول، فكانت تجي عندنا بالبيت أو إن احنا نروح عندها في بيتها. كانت جدا جدا لطيفة وعطوفة معنا وطيبة معنا بشكل ما تتخيلونه، تشيلنا وإحنا أطفال كأننا قرود معلقين عليها. بصراحة كان منظرنا جدا يضحك، وتودينا من بيتنا لبيتها بالصباح، فنروح البقالة نشتري منها آيس كريم وحلويات، كنا مرة مبسوطين، ونيجي الصباح تعمل لنا فطور جميل جدا. طبعا أنا وفلفل وموزة نجلس ناكل ونتهاوش على آخر مكان في الأندومي. فلما تشوفنا وإحنا جالسين نتهاوش تربط رجلها في الكرسي وتقول إذا ما سمعتم الكلام راح يجي الثعلب وراح ياكلني، وبعدها راح ياكلكم أنتم، وما راح يقدر أحد يحصلكم أو يساعدكم. فكلنا في هذه اللحظة نصير لطيفين، ملائكة ما شاء الله، خايفين عليها. إلا موزة كان يقفز عليها أجين، هذا قرد من جد، هذا مزعج. فبعد ما ناكل ونصير كأننا براميل، تيجي جدتي وتشغل لنا التلفزيون، وطبعا الساعة 10 يا أطفال جيل التسعينات اللي ما كان معكم أي دش مثلي، وش كنتم تناظرون في هذيك الفترة في التسعينات؟ القناة الأولى، وخصوصا مدينة النخيل. مدينة النخيل، مدينة الصفصاف.
يوه كان مرة شيء مرة جميل، والشيء جميل جدا، لكن كان يقهر انهم كانوا حاطين بس ساعة للكرتون. اي والله ذلوا امنا ذلوا امنا على الكرتون الصباح في ذيك الفترة. مش مهم، لان لما كان ينتهي الكرتون في القناة الاولى كنت احول على القناة الثانية الانجليزية واشوف ميكي موسى. ليه على ميكي موسى؟ برضه كانت ساعة، والله كانوا يذلونا يا جماعة. وبعد ما تقفل هذه القناة اروح ارجع اشوف القناة الاولى مرة ثانية، ويجيني طبعا الرمية الملتهبة. الكابتن رابح، كلهم كانوا مرة جيدين. المهم في هذاك اليوم ما أعرف وش اللي صار بالضبط، بصراحة كان شيء غريب ما أذكر، لكن الوالدة أعتقد أنها عصبت علي في هذاك الوقت وبدأت تصارخ علي، وغالبا هذه كانت أول مرة تصارخ علي فيها في حياتي، وكان عمري بس 3 سنوات، كنت مرة صغير. فجلست أبكي وقلت لهم أنا راح أهرب من البيت، ما راح أجلس عندكم، أنتم ما تحبوني. طبعا أمي كانت ماسكة الضحكة، تمام، وأنا رحت ألم الأغراض، طبعا الدنيا حوسة، فكانت جت أمي وساعدتني وربطتها لي، تمام، فحطتها كذا على ظهري ورحت عند الباب وقلت أنا خارج، مع السلامة، ما راح أجلس عندكم مرة ثانية. فطلعت من البيت ورحت أمشي وأنا أبكي، مسوي دراما بهم يعني ينكسر خاطرهم علي، ما أدري صراحة إيش اللي كان في راسي، عمري 3 سنوات بتذكر كل شيء. المهم وأنا كنت أمشي، طبعا مشيت بس أمتار بسيطة لأني بطيء طفل لابس حفاظة وين المهم وأبوي كان يمشي وراي، يعني بيخليني أمشي لحالي، أكيد بيمشي وراي. وبعد شوية جلست أريح، تعبت حرفيا، بعد 2 3 جلست أريح، تعبت، ملابس ثقيلة، وش تبغاني أسوي؟ فأنا أريح، أبوي طفش ويشوفني بهذا الشكل، فشاني ووصلني للمكان اللي أبغى أروحه. وين تبغى تروح؟ بيت جدتي. فلما رحت بيت جدتي شكيت لها على اللي صار، وطبعا ما يحتاج أكمل وش اللي صار هنا، لأن أخواني الصغار يناظرون الحلقة وبلاش فضايح. صح، ما أبغى أنام في الشارع، الله يرحم لي والديكم، ما أبغى أنام في الشارع اليوم، ولا تدرون أنا بنام في الحوش، أوكي، وبصير هوملس بعد هذه القصة، مش مهم. فحطوا لايك عشان ما ارتمي بالشارع وانا ما حطيت لايك. يا تخيل، تخيلوا لو اني هربت من جد وضعت، كان الحين ما معي قناة في اليوتيوب. دايم ناموس. اوكي يلا نشيله. وقف، ايش فيك؟ في شيء غريب جالس يصير معه.